السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة بقى هنعمل مع بعض الكوسة بالبشاميل، وهنعمل كمان صينية جلاش. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. أنا جبت الكوسة قشرتها وقطعتها كده حلقات، غسلتها وحطيتها في المصفى لحد ما صفت المية كلها منها، ورحت رش عليها ملح وفلفل وهقلبها كويس قوي كده مع بعض. في ناس بتسويها كده في المصفى على البخار، بس انا بحس ان هي شربت مية اكتر، فهعملها بزيت كده على النار. احط شوية زيت وهنزل الكوسة وهغطي عليها، هي هتنزل ميتها وهتشربها وهتبقى اخدت 3/4 السوا، والربع الفاضل هتستويه يعني في الفرن. هعمل بقى البشاميل على عدد معالق الزيت او السمنة اللي هتحطيها، الزبدة او السمنة او ايا كان هتحطي الدقيق. يعني هتحطي 4 معالق زبدة، هتحطي 4 معالق دقيق. انا بحب احط لها كمان حبة زيت ذرة. وهبتدي بقى ايه، ايديكي فيها على طول تقلبي، ما تسيبيهاش. هتقلبي كده شوية هتفك معاكي بالشكل ده. اول ما تحسي ريحة الدقيق يعني اتغيرت كده، اخدت التحمير، هتحطي على طول اللبن وتقلبي اهي. ونحط بقى ايه التوابل بتاعتنا، فلفل اسمر، ملح، ورقة ماجي، زي ما تحبوا. هتقلبه كويس. اول ما تاخد بقى ايه غلوة كده، خلاص بترفعوها من على النار بالشكل ده. تمام اوي كده. بقى الكوسة اصلا على النار، غطيتها وسبتها، هي هتنزل ميتها وهتشرب المية بتاعتها تاني. هنا بقى هنعمل اللحمة. هنزل بقى اللحمة في السمنة. انا حطيت السمنة سخنت، هقلبها بقى، مش هكتر عليكم يعني، هقلبها. اول ما لونها يتغير بروح حاطه البصل على طول، واحط التوابل، بهارات، ملح، فلفل. الملح بخليه في الاخر خالص، بس بهارات، فلفل اسمر، بس مش اكتر ولا اقل. بالشكل ده كده تفضلي تقلبي، النار عالية عشان ما تنزلش ميتها وتستوي معاكي اهو. كده بقى انا حطيت البصل خلاص، هحط الملح وهقلب بقى كده. خلاص معانا بقى كل حاجة جاهزة. هبص بقى على الكوسة. الكوسة خلاص بقت 3/4 سوا. هنقص منها جزء، والباقي نصه هفرده كده في الصينية كويس لحد ما اغطي الصينية كلها بالكوسة. طبعا الملح والفلفل اللي انا حطيتهم بيدوا للكوسة طعم، لان الكوسة اصلا بطبيعتها بتحسيها ان هي مايعة كده يعني طعمها يعني تحسيها مرة معسلة كده. لازم تحطي الملح او تحطي لها اي حاجة تغير الطعم. اكترية الاطفال ما بيرضوش ياكلوها بسبب كده. بس الكوسة بالبشاميل، طبعا البشاميل بيديها طعم حلو قوي، وبتبقي متبلاها كويس. فبتطلع حلوة قوي. ان شاء الله تعملوها وتعجبهم. هحط بقى ايه معلقتين 3 كده بشاميل عليها عشان تديها طعم، ما ياكلوش الجزء اللي فوق ويسيبوا الجزء اللي تحت اهو. هفرد بقى البشاميل كويس اهو. وهبتدي بقى احط ايه اللحمة المفرومة. طبعا ممكن تعملوا اللحمة المفرومة زي ما انا عملتها كده، ولما تبرد تحطوها في اكياس في الفريزر، وتطلعوها عند يعني اول ما تحتاجوها تلاقوها جاهزة اهو. هرص بقى الكوسة الجزء اللي فوق اهو لحد ما اخلصها كلها. وبعدين بقى ايه، هغطيها شوية على النار عشان المية اللي كانت تحت دي تكون نشفت خالص،
بعد كده احط البشاميل عادي اهو، اغطيها كلها. انا ما بحطش البشاميل بيض ولا حاجه. لو حابه انت بقى تحطيله مثلا بعد ما بتطفي عليها، حطي معلقتين 3 قشطه او جبنه كيري او جبنه نستو عاديه براحتكم. الوش بقى بتاعها جبت معلقتين قشطه كده وهفردهم على وشها عشان تديها طبعا لون وطعم حلو. وكده خلاص الكوسه استوت تعتبر خلصت، هتحط بس في الفرن اهو. كده تمام الكوسه. نيجي بقى جلاش عادي، انا عارفه كلكم بتعملوه. بس انا بحب اعمله خلطه كده عشان احشي ادهنها يعني من جوه. انا دهنت الصينيه زيت دلوقتي وجهزتها. ده لبن، هحط معاه كوبايه زبادي، كمان هحط معلقتين قشطه، وبحط معاهم زبده، ومعلقه بيكنج باودر او نص معلقه على حسب الكميه اللي انت هتعمليها. كل المكونات دي طبعا البيكنج باودر بيخلي الجلاش يبقى مورق ويبقى عالي كده، وطبعا السمنه واللبن والزبادي بتديله طعم حلو قوي. اما بحطلوش بيض، يعني الجلاش اللي انتوا شايفينه ده انا مش حاطه بيض ولا حاجه. انا عملت له الخلطه اهو، ابتديت احط الجلاش وادهن ما بين كل طبقه وطبقه، بدهن الخليط اللي انا عملته اهو. وهروح بقى ايه حاطه اللحمه المفرومه اهو بالشكل ده اهو. هكمل بقى بقيه الجزء اللي فوق نفس الكلام طبعا. على حسب بقى، في ناس بتحب الجلاش ما يبقاش تخين قوي، وفي ناس بتحبه يبقى عالي، فكل واحد بقى براحته. المهم ان طول ما انت بترصي بتحطي ما بين الطبقات بتدهني من الخليط اللي احنا عملناه ده. ده حلو جدا، حتى لو انت هتعملي الجلاش صوابع هيبقى حلو قوي معاها بالشكل ده كده، لحد ما اخلص بقى الكمية بتاعتي كلها، وابتدي اقطع الجلاش واحط بقى عليه الخلطة اللي انا عاملاها بديل للبن بالبيض اهو. ادهن كويس قوي وابتدي اقطع اهو. جميلة العجلة دي بصراحة، منقذة جدا وبتنجز قوي يعني اهو. قطعت خلاص، هجيب بقى الخليط اللي انا عاملاه وكمان اسقيها تاني بالخليط اللي احنا عملناه اهو. وبعدين بدخلهم بقى الفرن، ما بياخدوش وقت. بصوا الكوسة زي ما انتوا شايفينها كده حلوة جدا، والولاد هتعجبهم جدا. طعمها اصلا يعني بصراحة حلوة قوي. في ناس بتحب تعمل جنبها رز، وفي ناس بتاكلها كده، وفي ناس بتاكلها بالعيش. براحتكم بقى يعني زي ما تحبوا اهو. الجلاش كمان القطعة حلوة ومش تخينة قوي ولا رقيقة قوي. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم وبيقولوا لي رأيكم. ولو حابين اي وصفة حابين تسألوا عليها يا ريت تقولوا لي وتكتبوا لي في الكومنتات، واللايك والشير بقى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.